ضحايا هذا العنف؟ هل هن سيدات ماكثات بالبيوت، عاملات؟ ما نوع السيدات التي كل يتعرضن؟ انواع النساء، من اللي عندها درجتها قليله في التعليم حتى اللي تلقايها جامعيه. كاين تلقاهم قاضيات، avocates، يعني كل انواع الاعمال. وشنو وضعها في بيتها غير مقبول. غير مقبول. نعم.